Idée سهله، تضحك، تخلص. كيما حطيت لكم story في الانستغرام، قلت لكم اي واحد يطاقني في فيديو ولا reel يضحك واللي يضحكني فليكسيلو 20 mille. انت تقول لي 20 mille برك يا خو، حبيت نقول لك برك مانيش ايلون ماسك ومانيش ندخل دراهم من اليوتيوب ولا من الانستغرام. يسمى بالك مع الوقت نطلعوها 50 mille، كيف 50 mille ب 100 mille ب 200 mille، راك شايف. اذا شفت تفاعل نعاود لكم ب 50 mille. بزاف ما فهموش شنو هي الفكره، كي شافوا story ما فهموا والو، بصح راني sûr من هذا الفيديو كامل راح تفهموا الفكره، انه كل واحد يضحكني حيربح 20 mille. هذا ما كان. بزاف منكم ما فهموش، يسمى ما كاينش بزاف les vidéos، يسمى حيكون تهدي ساهل، تهدي oh my God. ما يهمناش خاوتي. قبل ما نبداو abonner اذا مش يا راني نشوف فيك، ها راني نشوف فيك ما درتش abonner، اهبط دير abonner، اهبط اهبط دير abonner ولا نخرج خلاص. باش نعاود والله. هذا ما كان خاوتي، abonner وما تنساش تابونيني في الانستغرام والتيك توك اذا ما كنتش مابوني فما، و let's get started. ناروكس. خوتنا، الحاجة اللي ما بالكمش بها، اليوم ضحكت بزاف، يسمى impossible نضحك. الفيديو الاول هذا دقيقه بس نقول اصبر دقيقة خالتي، دقيقه، اصبر اصبر اصبر، نفرغ قاعد الضحك. wait، سقم كاميرا. عاد خوتي، انا شخص تافه نضحك بزاف، يسمى نشبه نخسر نقصلو ندير منا باه تشوفوا الفيديو معايا. دقيقة رجلة. okay. ال reel الزاوج تاع نفس البنادم. okay، حتى نفك سلامات، الحمد لله. زوجي مع ايميلي. شكون؟ انا. اميري اختك. زوج مع راجل انا. وشنو؟ زوج مع راجل. عاود. راجل تزوج مع مرأة. اه. ومرأة إيه. تتزوج مع راجل. اه. فهمت؟ زوج مع راجل. هذه قضية أمن قومي. نوض، ما متزوج؟ ما متزوج. مع من؟ كل بنات. مع البنت. انت روح دور هنا، ما متزوج. زوج متزوج مع متزوج مع انا. ما متزوج؟ مع مع انا. البنات. من البلاد. ما متزوج؟ من البلاد. انت ثاني دور راسك هكا. okay، غملها خلاص، مع البدية كان يضحكم بعد خلاص. Just because of it. شنو هذا؟ حسن هنيتك. okay، ليمونة رين يا ربي يكون niveau. Каждый раз я вспоминаю детство. انا شخص تافه يا رب، يا انا شخص تافه، انا ما تضحكنيش فيديو تاع ضحك، انا اعطيني حاجة شيحه. okay، مبروك، ربحت معانا 20 mille. wait، لا، 20 mille هريك. okay، نكملوا دوكا مع لقمان. كانت عندهم لا دي صح غام يا اخو خمام، ما كذبت. اللي بعده طبعا niveau. انا مش عارف ليه ما ادانش لحد دلوقتي، انت ما بتتكسفش؟ طب اعمل ايه يا بابا؟ طيب اروح اذن مكانه يعني ولا ايه؟ بترد عليا؟ بترد عليا؟ خلاص خلاص، والله العظيم ما اقصد، ربنا ما اقصد. okay، ما يضحكونيش بزاف هذول les reels. موحى عباك شنو مشاهي ما تقول ليش. هذا شفته ما يضحكنيش. مقلي. حبيبي يا سعد، انت فين؟ انا عند اسمه ايه ده؟ شفته. عند ايه؟ اللي في العشرين. اسمه ايه يعني؟ اسمه ايه اللي في العشرين ده؟ اسمه ايه؟ يا ابني اسمه ايه؟ المكان اسمه ايه؟ يا ابني اسمه ايه اللي في العشرين؟ ما تعصبنيش يا سعد، المكان اسمه ايه؟ يا حبيبي اسمه ايه؟ Okay. Okay، اللي بعده. اللي بعده. Hello, hello. My name is Bara Abdul Ghafoor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Thank you. Bye bye. What the heck? Okay، اللي بعده. Okay، اللي بعده. Okay، اللي بعده. كاع غاملين حتى دوك. ضحكني، اسمه مازال كاين واحد. الفقير الجفون إذا دمع العيون. Okay، هذه غاملة بس معليش. مبروك، ربحتي معنا 20,000. اللي بعده. اي انا على بالي باللي انت تنشرى وتنباع عادي، بصح حاجه راهي خلعتني، السومه رخيص بزاف. Okay، ما ضحكش موراها. 4 في 2. لا فيه ولا زائد. في. لا زائد، انا عندي مع زائد. ما عندوش مع الرياضيات. 8 زائد 2. 8 زائد 2. 8 زائد 2. اي. 8 زائد 2 10. لا، ذا حمار هذا. 2 زائد 8. 11. هي هذيك. لا، ذا حمار هذا. اللي موراه هذا انا، هذا اقسم بالله غير انا. اصبر، ما ضحكش ما ضحكش. Okay، سلامات سلامات. لا ماشي هكا صاحبي، بزاف. اللي موراه. ما خوت عفاك. عندها niveau هربان في السعاية، واش معناتها السعاية؟ نتعاونوا مع اختي، راه عندها اعاقه ديال تحوال العينين. هانتوما هاي شوفي، هاي الكاميرا، شوفوا مسكينه، حاولي عندك. طاحت شوفوا ال batterie. مسكينه، شوفوا شوفوا. صافي، ما شحال يعطيونا، ما شحال يعطيونا اسراء؟ انت زيدي هذا الفيديو الثاني زعما خوك معور. Okay، بقى التالي. خوتي سمي هاد الحلم، حلمت راسي ميت، من بعد هزوني على حمار بيض وداوني الجنة، الحمار دخلوني رجعوني. هاي Okay، عاد دوك واحد ما ضحكني فيهم. شوفوا هذا حمزة وتبعت لي. من بعد تحل فيه الزينة، ما فهمتهاش. هذا جريوة برك كفاية جرعة كمان العظام، هذا مش كمان الأجسام. أوب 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 أوب. Okay، آخر محاولة. Okay عادي. Okay هذا قال لي نحكي لك حكاية، ما عنديش reel. غنشوفو. قال لك موقف محرج صرالي في الجامع، ماشي غير محرج برك. رحت نصلي تراويح كباقي الايام normal. ايا هذاك النهار كان ضيق وكامل، تسمى لقيت بلاصة وين نصلي راني مليح. ايا السيد اللي كان قدامي كان لابس عباية عريضه، ايا هو سجد قبلي وانا بعدو، سجدت راسي دخل في هذيك العباية وما كان لابس والو. ايا والمشكل راسي كروشه دخل عباية. شوف. The Bluetooth device is connected successfully. Okay طلعوا ال niveau خاوتي. وشنو هذا مو الفيديو هذا؟ بالك نعاودها لكم هذه على مش عارف شحال. Okay هاي نشوفوا هذا. Tylko jedno w głowie mam. Koksu 5 gram. Odlecieć sam w krainę zapomnieć. Tylko هذا كوراني صح، هذا كوراني ضحكت عليه normal. هاي نشوفوا دقيقة هذا. Okay، relax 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 relax. L'essentiel خاوتي هذا ما كانوش كانوا كاينين الفيديو، ما بعثوليش بزاف. بصح اذا كنتو تشوفوا في هذا الفيديو ما تنساوش اذا عاودت لكم الفعالية تعطيوني les vidéos شابين خاوتي. وشنو هذا ال niveau؟ وشنو هذا ال niveau؟ طلعوا ال niveau. المهم خاوتي، واحدة هذيك اللي ربحت معنا قلت لها ربحتي فيليكسي، قالت لي عطيها لوقت اخر. So خاوتي I don't know اللي يدير اللي عنده فيه بزاف les j'aime في les commentaires بعثلو فهمي، ماشي بزاف mais معليش صح في النية خاوتي. المهم خاوتي هذا ما كان، abonnez و j'aime و commentaire شباب كيما نتوما هكاك شايف. المهم خاوتي خلينا من فيها. ما تنساش تابوني في الانستغرام تيك توك، حيكون تحت في ال description. اصبر شوف خاوتي نوريكم حاجة جاية، اصبر. قولوا لي وش رايكم، قولوا لي وش رايكم. واعرة واعرة بزاف كاع. ها شوف شوف شوف، طه علي صاحبي اسمه مؤمن، على باليش مؤمن اذا كان كتب commentaire مبينيه بزاف واعرة خاوتي، يعرف بزاف يرسم شي كور. الله خاوتي بزاف كالعادة abonnez. خلينا نلحقوا الانكا، تحمست شوية بس نقدروا لها خاوتي قبل ما يخلص رمضان زعما نلحقوا الانكا. اذا كنت نحط فيديو في الشهر ما شكيتش. المهم خاوتي peace out.